دنزلي جوا كفشتك وانتي كلكم. تعاي تعاي سعد، انت تعاي، انت هاي سواها هسه. يلا فر فر فر، الله ياخذك ان شاء الله. يلا نوتي لا تنزلين في عين عزيز. يلا تنزلين من بس اطرد لولو. ابو الشيخ. كنت واحد. اكتب من هو والله. رازين ما شو. هذا ما انا كنت مترخص منك حبي. يلا فرج جوا. انا اسفة. انت تكتمين وترجعين تعتذرين منه. هو كتلة ومش ابجنا هسه. الله ياخذك يا ولد. هو والله كتلي. اسمعوا اسمعوا، خليني اشغل لكم هاي. اوقف اوقف. وين راحت هاي؟ سويرة انا شايف راية العباس عود عندي نية ما بيعك، ان شاء الله شاهد الا بالسجن. سميرة بعتها بعد شو اسوي؟ سميرة سميرة العباس. كانت تسمع عتابة على الربابة، طلعت وحدة كذابة 56. وكانت تسمع عتابة على الربابة. يلا عوفنا، خلينا نلعب لعبة. نلعب لعبة محيبس. شو تقولون؟ يلا يلا يلا. كتبت خطية، هذا الكتب خطية اختناق. ها اختناق، يلا خطية. ما ادري ما ادري. اعذرنا ما ادري. سميرة يوي تكتميني. سميرة كان ما كان في قديم الزمان. انا راح ابيت المحبس بالمايكات الجوا. اوكي ماشي؟ انه انا راح اعطي الرقم الشخص اقول له المحبس ادك. راح ابيت. ها والماي طلعه ينزل جوا. ليش؟ شو طلع؟ المحبس بصف بالك، الله ياخذك ان شاء الله. رمضان العالم تقول يا الله يا محمد يا علي. شنو هاي السالفه؟ مو عيب عليك، ما تستحي والله. نيتك سوء والله العظيم. فطران روح اتغدى، الغدا ما يفطر. لا سعداني يا حسين، ناس فطراني. بس دير بالك لا توقعين من السطح. اوقف، ما تخلينا نراوس انا وياك، عشان اصير بمايكك وانت تصيرين بمايك العشق، مو احسن؟ تمام. يلا نزلي انت، نزلي، انا ما انزل، خاف اوقع. وليش هاي شنو هاي؟ والله اتهنت فول. خراب عينك. نبوس هذا. ابو الشيبه عاد محبس لو فيل. لا ولك ماكو محبس. اوقف اوقف اوقف. لا بطلنا اريد اشغل هاي، اريد اشغل هاي. اسمع اوقف، لا اريد اشغل لكم هاي. اوقف بشرفك اوقف. اسمع هاي اسمع هاي. اوقف، وين راحت؟ هي جواب بالاخير. خلنا اضحككم شوي. جيب الفيل جيبه. شاب عراقي صار له يومين ما عنده 1000 دينار. ليش؟ لماذا ولا ربع بجيبي؟ شكرا يا الله. الله. Where is house in the دوس ولا ربع دينار. شاب عراقي ما ماكل كباب ليه؟ ما في. اقول لك انت. يلا سيدي. شنو بالاخبار محرم؟ اوه حزن كلها فرح والله، الوالد كلها لابس اسود الوان. الله. ابوي جابوا لنا قيمة مال الفاصوليا، شلون تمن بزمك ذاك الدجاج مال اللحم. انا بكتها ما اشتهي، جوعان كلش شبعان والله، ميت من الجوع، بكتها صايم انا مو مفطر. وجاك موكب اسطوله ثلاث نفرات والله، دقوا زنجيل مال لطمية بلدين هاي الموكب والله. شنو بس شنو مو هيك رايات والله، ولا رايه عندهم، هم كلهم اهل الرايات. موكب من ذي الصفحة بعيد، هم قالوا هذا الموكب جايكم من البصرة مال ناصريه عمارة بغداد. دخلوا للكوت سووا بالنجف من لعبوه بكربلاء ابوي. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: subscribe، like، comment، favorite. ازعل من دنيا كلها وما ازعل منك وما ازعل منك، انت عمرك الحياة ودنيتي وحظ ونصيب، وما ازعل منك، انا بلياك مخنوق. ازعل من الدنيا كلها وما ازعل منك. صبيح اقول لك انت سايق ها دور. يلا سيدي. شنو بالله؟ يلا سيدي. يابا يلا خلينا نلعب اللعبة. رحمة لوالديك حتى تطلع حلو. والله خرب بيك على دق على ولا زمان. شاب عراقي. ما شاء اي سمع سمعي. لماذا يا صاحبتي كل ما ادق عليك وقلت لي اريد رصيد ليش؟ قابل الصرصوراني. شكرا يا صاحبتي، ساخبر الله عليك بكل شيء. سمع سمع، هو شلون يسوي؟ سمع. شكرا. شاب عراقي صار لي يومين ما عنده 1000 دينار لي. لا خلنا اطلع هاي مال صاحبته وقفه. شاب عراقي مطيست صاحبته ليش؟ لماذا يا صاحبتي كل ما ادق عليك وقلت لي اريد رصيد ليش؟ حابل صرصوراني. شكرا يا صاحبتي، ساخبر الله عليك بكل شيء. شاب عراقي صار لي يومين ما عنده 1000 دينار ليش؟ لماذا يا صديقي؟